الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنين